سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. القدس بؤرة الصراع وبوصلة التحرير. لذلك كلنا أمل أن يكون دور واضح، دور فعال لأهلنا في باكستان. نقف اليوم ونشكر باكستان حكومة وشعبا. بالأمس الموقف في الأمم المتحدة لممثل باكستان، هذا هو عهدنا، هذا هو عهدنا في باكستان، عهدنا في حكومته، عهدنا في جماعته، عهدنا في شعبه، أنه لا يرضى الدنية في ديننا. فلسطين تطلب العون من الله، تطلب العون من أهلها. وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر. لا نقول إلا ما يرضي ربنا، والله ثم والله لن نرفع الراية البيضاء. نحن اليوم نقدم قبل الجند قادتنا إلى المنون سباقا نحو مولانا. هؤلاء الشهداء وهؤلاء الجرحى هم وقود المعركة، هم وقود التحرير. لا تمكين بدون ثمن. لله أرحم بعباده من الأم بولدها. لقد بعنا أنفسنا لله، لقد بعنا أنفسنا لله، لقد قدمنا أرواحنا وأموالنا وكل ما نملك رخيصة في سبيل الله. ولنبلونكم. الابتلاء من سنن الله، الابتلاء من سنن التمكين. ولنبلونكم بشيء من الخوف. والله إن القلوب بلغت الحناجر وظنوا بالله الظنونا، لكن معية الله تتنزل على أهلكم في غزة. معية الله مع أهلكم في فلسطين. هذه هي بركة الجهاد. ما ترك قوم الجهاد إلا ذلوا. فذروة سنام الإسلام الجهاد، فراية الجهاد والحقوق لا تسقط بالتقادم. لن نبيع فلسطين، لن نبيع ديننا بعرض من الدنيا. هذه فلسطين للأمة الإسلامية وحدها. هذه الأرض لا تقبل القسمة على اثنين. هذه ملك للأمة الإسلامية. هذه الأرض فقط لفلسطينيين ولأهلنا في الأمة العربية والإسلامية. فالعدو الصهيوني
لا مكان له على ارض فلسطين، فليعودوا من حيث اتوا. كل مواطن اسرائيلي لديه جنسية اخرى، فليعودوا من حيث اتوا. نحن نقول اننا اليوم على موعد مع النصر. ستذكرون ما اقول لكم، وافوض امري الى الله. والله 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 ان العدو الصهيوني الذين ترونه اليوم يستجدي التهدئة، لأنه يعلم أنه أمام جيل، هذا جيل النصر، جيل التحرير، جيل تربى على موائد القرآن، تربى على موائد القرآن. نحن اليوم على موعد مع النصر. نحن نقدم الشهداء والجرحى، لكنها صمود اهلنا في باكستان. نستمد صمودنا من اهلنا في باكستان، نستمد صمودنا من الامة الاسلامية. عمقنا العربي والاسلامي هو املنا بعد الله، هو سندنا بعد الله. ومثل هذه التجمعات والله انها تعزز من صمود اهلنا. نحن اليوم بفضل الله عز وجل المقاومة الفلسطينية لا زالت تتحكم، لا زالت تسيطر، لا زالت تسيطر على الميدان الى هذه اللحظة. نحن نقول وكلنا ثقة بالله ان التدبير وان القتل وان البطش في اهلنا في غزة لن يحصلوا على نصر زائف، لن يحصلوا على نصر زائف. نحن اليوم ومن هذا المكان نقول ان العدو الصهيوني اعد وغير من قواعد اللعبة. نحن اليوم لدينا قواعد لعبة جديدة لنحمي المسجد الاقصى المبارك، لندافع عن اهلنا، لندافع عن امتنا. قدرنا نحن الشعب الفلسطيني ان نكون رأس حربة لنزود ولندافع عن حياض هذه الامة، لندافع عن عقيدة هذه الامة. هذه الامة العظيمة هي امة محمد صلى الله عليه وسلم. لا تزال طائفة من امتي، لا تزال طائفة من امتي على الحق ظاهرين. هذه بشرى، هذه بشرى رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. نحن اليوم امام مشهد جديد. نحن اليوم غيرنا المعادلة. نحن اليوم نبني مستقبل جديد، نبني مستقبل جديد لأمة محمد. هذه الخيرية، خيرية سيدنا محمد لنا فقط. لذلك كونوا على ثقة بالله، كونوا على موعد مع التحرير برغم الدمار
برغم قطع المياه والكهرباء، برغم الجرائم التي تصل الى انها جرائم حرب يحاسب عليها القانون، هذا القانون الظالم، هذا القانون الظالم الذي لا يقيم الحد الا على الضعفاء. لذلك نحن على موعد مع كلمة، نحن على موعد مع التحرير، ويقولون متى هو؟ قل عسى ان يكون قريبا. والله لنصلين العصر في بيت المقدس، والله هذا قسم نسأل عنه امام الله. نحن نعرف الميدان، نحن نعرف ماذا يدور، لذلك لا بد ان نشكر اهلنا في باكستان. فشكرا لاهلنا في جماعة علماء باكستان، شكرا لمولانا فضل الرحمن، شكرا لكم اهلنا في كويتا، شكرا حكومة باكستان، شكرا لكم. واحييكم من قلب باكستان، وانقل لكم تحياتي اخواتكم وابنائكم واهلكم من ارض الرباط فلسطين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تكبير! الله اكبر! الله اكبر! الله اكبر! ये थे फलस्तीन के रहनुमा मोहतरम जनाब नाजी ज़हीर साहब। अब मैं दरख्वास्त करूंगा जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के मरकजी जनरल सेक्रेटरी मोहतरम जनाब मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी साहब को कि वो आकर अपने ख्यालात का इजहार फरमाए। मोहतरम जनाब मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी साहब, नारे तकबीर, नारे तकबीर।